بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب النور العظيم ورب الكرسي الرفيع ورب البحر المسجود ومنزل التوراة والإنجيل والزبور ورب الذل والحروب ومنزل القرآن العظيم ورب الملائكة المقربين والأنبياء المرسلين. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم وبنور وجهك المنير وملكك القديم يا حي يا قيوم أسألك باسمك الذي أشرقت به السماوات والأرض وباسمك الذي يصلح به الأولون والآخرون يا حيا قبل كل حي ويا حيا بعد كل حي ويا حيا حين لا حي يا محيي الموتى ومميت الأخيار يا حي لا إله إلا أنت. اللهم بلغ مولانا الإمام الهادي المهدي القائم بأمره صلوات الله عليه وعلى آبائه الطاهرين عن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها سهلها وجبلها وبرها وبحرها وعني وعن والدي من الصلوات زنة عرش الله ومداد كلماته وما أحصاه علمه وأحاط به كتابه. اللهم إني أجدد له في سبيحة يومي هذا وما عشت من أيامي عهدا وأبدا وبيعة له في عنقي لا أقول عنها ولا أزول أبدا. اللهم اجعلني من أنصاره وأعوانه والضابين والمصارعين إليه في قضاء حوائجه والممتثلين لأوامره والمحامين والصابرين إلى إرادته والمسلمين
المستشهدين بين يديك. اللهم إن خال بيني وبينه الموت الذي جعلته على عبادك ختما مقضيا فأخرجني من قبري مؤتزرا شفني شاهرا سيفي مجردا قناتي ملبيا دعوة الداعي في الحاضر والبادي. اللهم أرني السلعة الرشيدة والغرة الخميدة واكحل ناظري بنظرة مني إليك وعجل فرجا وسهل مخرجا وأوسع منهجا واسلك بي مهجته وانفذ أمره واشدد أزره وأمر اللهم به بلادك وأحي به عبادك فإنك قلت وقولك الحق ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس فأظهر اللهم لنا وليك وابن بنت نبيك المسمى باسم رسولك حتى لا يظفر بشيء من الباطل إلا مزقا ويحب الحق ويحققا واجعله اللهم مفزعا لمظلوم عبادك وناصرا لمن لا يجد له ناصرا غيرك ومجددا لما أطلع من أحكام كتابك ومشيدا لما ورد من أعلام دينك وسنن نبيك صلى الله عليه وآله واجعله اللهم ممن حسنته من بعث المرتدين. اللهم وسر نبيك محمدا صلى الله عليه وآله برؤيته ومن تبعه على دعوته وارحم استكانتنا بعده. اللهم اكشف هذه الغمة عن هذه الأمة بحضوره وعجل لنا ظهوره إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا برحمتك يا أرحم الراحمين. الأجل الأجل يا مولاي يا صاحب الزمان. الأجل الأجل يا مولاي يا صاحب الزمان. الأجل الأجل يا مولاي
يا صاحب الزمان